الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم حبايبنا في فيديو جديد. النهارده هنعمل النجريسكو، المكرونه بالفراخ. بصوا جميله جدا وخفيفه على فكره، انا مش متقله لها المكونات ولا اي حاجه، خفيفه خالص. هنبتدي طبعا نشوفها كده معانا. جميله خالص اهي على فكره هي فيها مطه بس هي مش باينه من الكاميرا يعني. نبتدي كده اهوت. انا هنا اهو حطيت بصلتين معايا، وطبعا اي ماده دهنيه انت بتفضليها. هبتدي دلوقتي احمرهم عشان هعمل الفراخ بتاعتي، هعصجها كده. هبتدي احمر البصل معايا لغايه لما يصفر لون خفيف كده يعني شويه اهو. بدأ يخش معايا في التحمير كده اهوت اهو. بديله تقلبتين معايا اهو. هبتدي انزل الفراخ اللي انا مقطعاها، صدور الفراخ اللي انا هي مقطعاها، دي لها تقلبتين كده مع بعضيهم اهو. بقلب بمزج كل المكونات مع بعضيها كده. ابتدي انزل فلفل اخضر عندي او فلفل الوان اللي بتحبوه تفضلوه يعني. نبتدي ننزله فيه كده ونقلبها مع بعضيها اهو. كلها كده بشوحها مع بعض. هبتدي طبعا انزل البهارات اللي عندي، الفلفل الاسمر والملح والبابريكا وبهارات الفراخ، بنزلهم كلهم كده عليها. وهديلها برضو التقليبة مع بعض كده اهي. بقلبها كلها عشان امزج البهارات معاهم كلهم اهي. هي حبة هتخش يعني في السوا، هي ما بتاخدش وقت كتير يعني يا دوبك 5 دقايق بتكون استوت خلاص. هي استوت اهي خلاص كده معايا. هبتدي بقى في الوقت دوت بسلق المكرونة اهي. بنزل المكرونة زي ما هي. هتبتدي هي تنزل واحدة واحدة في قلب المية يعني، تضرب تنزل كده معايا. انا طبعا المية ديت حاطه لها الملح، وحاطه لها يعني رشه صغيره من الزيت عشان المكرونه ما تلزقش ببعضها. هاجي دلوقتي ابتدي اعمل البشاميل. نزلت 4 معالق زبده معايا او سمنه اللي انت بتفضليه تعملي بيه، و4 معالق من الدقيق اهو. هنزلهم، هنزل بقيتهم كده معايا وابتدي اقلب عشان انا مش يعني احمص دي كتير خالص. انا عايزاه برضو كريمي كده اهوت، وفي نفس الوقت ما يحرقش الزبده اللي جواها. ابتدي احمر كده، ابتدي تظهر ريحتها يعني هي معايا شويه، واللون بيبتدي يتغير بتاع الدقيق. حمرها كده، هي بدات اهي تحمر اهي معايا وتغير لون الدقيق طبعا معايا. ابتدي انزل لتر من الحليب اهو. حالا هبتدي انزل اللبن كله معايا ل4 كوبايات اللي هو يعتبر لتر من الحليب، وابتدي اقلب تقليبه طبعا جامده. انا نزلت دلوقتي اللبن كله طبعا يعني ال4 كوبايات اللي معايا. وابتدي احط ملح ورشه فلفل اسمر، واحط رشه صغيره من البهارات اهي، بهار فراخ يعني. انا حطيت رشه كده صغيره بتدي برضو طعم ليها يعني، طعم للبشاميل. هحط كده اهوت رشه بشاميل كده معايا في قاع الصينيه. وهبتدي احط طبقه المكرونه معايا، انزلها كده اهو طبقه المكرونه، وهبتدي اسويها. دلوقتي اهو رشه بشاميل تانية. وبعد كده اهوت هبتدي هحط لما سويت البشاميل هبتدي هنزل الفراخ اللي انا معصجاها معايا، وهبتدي هسويها برضو اهي. انا سويت الفراخ طبعا فيها، وحطيت الطبقه التانية من المكرونه، وهبتدي اديلها برضو من فوق الوش البشاميل. وهبتدي ارش طبعا الجبنه الموزاريلا واللي انتي بتفضليه اهو. انا رشيت الجبنه الموزاريلا دلوقتي هي طلعت اهي من الفرن معايا، ما خدتش من يعني 10 دقايق بالكتير قوي يعني، او 12 دقيقه. دلوقتي نطلع حته كده مع بعض اهي، سخنه اهي، البخار طالع اهي. نشوفها كده اهوت بالشوكه، خفيفه والمكونات بتاعتها خفيفه جدا لاني انا ما تقلتش في حاجه فيها يعني. اهي جميله جدا جدا جدا. اتمنى ان انتوا تجربوها.